الرحيم. نويت السنة لك اعتكاف. الصلاة والسلام على رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام عليك يا راحة العاشقين. والصلاة والسلام عليك يا مراد المشتاقين. والصلاة والسلام عليك يا شمس العارفين. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا محبوب رب العالمين يا رحمة للعالمين. أنت شفيع المذنبين. أدرك لنا يوم الحزين. فضل وجود والكرم. فضل وجود والكرم يا رسول الله كرياري صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. والصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين يا رحمة للعالمين. السلام عليكم يا سيدنا أبو بكر الصديق. السلام عليكم يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه. السلام عليكم يا وزيرين رسول الله يا رحمة للعالمين.